personaje de Shin Sonic es el más rápido? Haremos una carrera con todos los personajes de Shin Sonic para ver quién es el más veloz. Estarán Shin Sonic, Shin Tails, Shin Knuckles, Shin Shadow, Shin Amy y muchos más. Además de personajes secretos. ¿Quién será el más rápido? طيب يا جماعة، أهلا بكم في السباقات الرهيبة اللي رجعت من تاني، لأن النهاردة هنجمع كل شخصيات شين سونيك عشان نشوف مين فيهم الأسرع. وطبعا معانا شخصيات سرية، وزي ما انتوا عارفين لازم يواجهوا المسار العملاق ده في 30 ثانية بس، واللي يوصل أبعد هو اللي حيكون الفائز. يبقى دلوقتي هو الوقت تكتبوا في التعليقات مين المفضل لكم، عشان ده هيبتدي دلوقتي. ودلوقتي دور أول شخصية من شين سونيك. الشكل الأساسي لشين سونيك اللي شكله وحش وقبيح وأكيد كمان بطيء. جاهز يا شين سونيك الصغير في شكلك الأساسي؟ يلا بينا في 3 2 1. وها هو شين سونيك العزيز بتاعنا في أول شكل ليه، واللي بصراحة أداؤه سيء جدا. يا ساتر يا رب، هنا بالضبط هو لسه بيبدأ يتحول وما عندوش لا قوة شين سونيك ولا سرعة سونيك، وعشان كده احنا شايفين حاجة حزينة جدا. شين سونيك اللي مش شايف انه هيقرب حتى من المراكز الأولى. وصل للأنبوبة الصفراء اللي هي أول أنبوبة، ولسه بيجري وبيحاول بكل قوته من غير ما يوقف، بس شكله مش هيوصل بعيد لأنه باين عليه بطيء جدا يا صاحبي. وعشان كده للأسف وقت شين سونيك الأول هيخلص في 3 2 1. انتهى الوقت. وعلشان كده هنا عندنا في المركز الأول حاجة مذهلة، مع إنه دلوقتي الكل هيعديه، لأنه يا صحابي دلوقتي دور شين سونيك في شكله المتطور ده هيكون خطير جدا. يلا يا شين سونيك ورينا للكل إنك في صورتك المتطورة في 3 2 1. وفعلا شين سونيك طلع بكل قوته. يا نهار أبيض، دي فعلا سرعة، ماشي بسرعة رهيبة لدرجة إنه سبق اللي قبله وسابه واقع على الأرض. سرعة شين سونيك فعلا رهيبة، بيعمل شغل عالي جدا. الموضوع جنان. ها هو بيقفز، يا سلام، قفزة جامدة خالص خلته ينزل على المنصة ويكمل السباق. شين سونيك عنده تيربو جامد جدا، دي الحقيقة، مع إن النزول دلوقتي صعب عليه شوية، بس برضو بيأدي كويس جدا. يلا يا شين سونيك ما تستسلمش، كمل جري وكمل تثبت إنك أكيد أسرع واحد في أصحابك. أيوة، استخدام كويس للتيربو عشان ينهي، لأن وقته بيخلص في 3 2 1. وبكده عندنا شين سونيك اللي استقر بوضوح في المركز الأول. وخلي بالك دلوقتي جايين مع أحسن صاحب لشين سونيك، شين تايلز الرهيب. جاهز يا شين تايلز؟ وريهم سرعتك فيه 3 2 1. وها هو شين تايلز طلع بكل قوته. بصراحة بيتحرك بسرعة جدا، قفزة رهيبة، وبيتحرك على طول الأنبوبة الصفراء. وعدى شين سونيك في المرحلة الأولى، بس بصراحة الكل هيعدي، أنا بقول لكم من دلوقتي. بس شين تايلز لسه مكمل، هو ما عندوش تيربو زي سونيك وعشان كده أبطأ شوية، بس برضه بيجري كويس، وأظن عنده قدرات كبيرة. بينط وبينط من غير توقف. وها هو بيعمل القفزة، بيعملها بشكل مذهل حتى لو مش بيوصل، وبيضطر يستخدم جناحاته، قصدي ديله، عشان يطير. عشان كده بيبقى في الهواء، وحيحط رجله على الأرض كويس جدا، وحيحاول ينط على الأنبوبة الزرقاء على طول، مع إني شايف إن الوقت بيخلص عليه. فجري يا شين تايلز، اسرع بأقصى ما تقدر عشان وقتك بيخلص في 3 2 1. انتهى الوقت. وبكده عندنا شين تايلز اللي بياخد المركز الثاني. أداء رائع جدا، وده ياخدنا لصاحب شين سونيك الثاني الرائع شين ناكلز. كل حاجة جاهزة يا شين ناكلز، يلا ورينا سرعتك في 3 2 1. وخلص الوقت مع شين ناكلز. بصراحة كمان بيتحرك بسرعة جامدة،
فعلا مذهل. هو بيعمل كده ازاي؟ بيكمل طريقه في الأنبوبة الصفراء وعدى شكل شين سونيك الأساسي، ودلوقتي دخل على البوديوم بوضوح. هناك عندنا الرفيق الكبير الثاني لشين سونيك، بيتحرك كويس جدا، سريع جدا، ولو ضربك ببوكس هتروح على طول عند سان بيدرو. فخلينا نشوف هيكمل ازاي، لأنه بينط وبيعمل نطة تانية خرافية كانت عاملة باج في السباق كله. يا لهوي، كان كلاز رهيب اللي بيرجع ينط تاني ويدخل في الأنبوبة الزرقاء، بيجري بأقصى سرعة في الدنيا. وخلي بالك إنه سبق شين تايلز. شين كانكلز العزيز بتاعنا رهيب اللي بقى في المركز الثاني، رايح ورا سونيك بس وقته بيخلص في 3 2 1. انتهى الوقت. وده هو شين كانكلز الرهيب والقوي اللي دخل المركز الثاني. وخلي بالكوا دلوقتي جايين مع خطيبة شين سونيك، شين إيمي. يلا نشوف البنت الوحيدة في شين سونيك هتكون سريعة قد إيه؟ في 3 2 1. دور شين. إيمي، يا نهار أبيض، بدأت بداية قوية فعلا. السرعة دي شكلها تقريبا زي سرعة سونيك، وده جنان فعلا. وراها خط وردي من كتر سرعتها، وبصراحة هتفاجئنا كلنا بالقفزة دي. يا إيمي، واو، قفزة جامدة فعلا، خلتنا كلنا مندهشين. ماشي كويس جدا، وصلت للجزء الأزرق، وخلي بالك شكلها ممكن تعدي تيلز وناكليز. دلوقتي دخلت البوديوم، عد تيلز وخلي بالك قوي عشان دلوقتي هتعدي ناكليز. لسه بتجري من غير توقف، سبقت ناكليز. يا ساتر، ابتدت تجري بأقصى سرعة مفيش حد قادر عليها. ايه السرعة دي؟ مع ان وقتها شكله هيخلص فيه 3 2 1. خلص الوقت. تمام، عندنا شين إيمي اللي جت في المركز الثاني وقربت تلحق سونيك. وأصحابي، ايه رأيكم في السباق؟ رهيب صح؟ بس لسه فيه أحسن شخصيات، شين، سونيك، وكمان الشخصيات السرية اللي هنفتحها دلوقتي. يلا بسرعة، عندك 20 ثانية بس علشان تعمل لايك وتشترك في القناة وتفعل الجرس علشان تفتح الشخصيات السرية. وكمان لو كتبت في التعليقات سؤالك أو شخصيتك المفضلة أو مين هيكسب السباق ده، هتقدر تاخد كل سرعته. يعني لو كنت مكانك هسرع شوية، الوقت بيخلص صح؟ طيب يا جماعة، انتوا كنتوا كويسين جدا، لازم أعترف بكده. عشان كده ده الوقت اللي نفتح فيه الشخصيات السرية. وأول شخصية سرية في شين سونيك هي، يا إلهي، شين سونيك الملعون، واحد من أخطر وأقوى الشخصيات. الشخصية السرية اللي بعد كده هي شين سونيك الذهبي الأسطوري، ممكن تشوف واحد بس من بين مليون. وآخر شخصية سرية هتتفك في نهاية الفيديو، فما تروحوش بعيد لأن دلوقتي دور شين شادو، الخصم الكبير لشين سونيك. يلا نشوف هيقدر يعمل ايه فيه. 3 2 1. وبيبدأ بكل قوته شين شادو. يا نهار أبيض، السرعة دي حاجة فوق الخيال، أقدر أقول إنه حتى أسرع من شين سونيك. فخلي بالك كويس من النقطة دي لأنه عدى الأنبوبة الرمادية وسبق. هبوط خرافي من شين شادو وبيرجع ينط تاني. يا نهار أبيض على السرعة اللي ماشي بيها. دلوقتي سبق شين تيلز، ومش بس كده، ده كمان لسه بيجري بسرعة رهيبة وسبق شين نوكلز. وخلي بالك هو كمان كان مخبي تيربو. ايه ده؟ سبق شين إيمي، نط فوق شين سونيك ولسه بيجري. دلوقتي بقى في المركز الأول ومفيش حاجة هتوقفه غير الوقت، عشان وقته بيخلص في 3 2 1. الوقت خلص. وها هو شين شادو العدو الكبير لشين سونيك اللي بقى في المركز الأول. يا له من مشهد رائع. وخلي بالك دلوقتي دور شين إيجمان، هو كمان اتحول وبقى شبه البيضة أكتر من أي وقت فات. وخلي بالك شين إيجمان معاه أجهزة إلكترونية كتير بيشغلها، وبيقعد 3 2 1 وبيبدأ الهجوم بكل قوته. شين إيجمان ده بيطير على طول. إيه الجنون ده؟ ده مذهل لأنه بيستخدم كل أجهزته وكل ذكائه.
وده بيخليه أسرع وكمان بيطير، مش محتاج حتى يقلق من القفز. فعلا ده جنون حقيقي من شين إجمان، رايح على طول للأنبوبة الزرقاء من غير ما يهبط. وخلي بالك ده سبق تايلز كمان لسه بيطير. فعلا أداؤه مذهل، ما كنتش متوقع منه كده بجد. كمان سبق ناكلز. يا ساتر أنا خايف لأنه ممكن فعلا يتفوق على الكل. الدكتور إجمان لسه مكمل، أداؤه رهيب، سبق إيمي وكمان سبق سونيك، وكمان رايح يتفوق على شادو، بس خبط لأنه مش شاطر ووقته بيخلص في 3 2 1. انتهى الوقت. يعني شين إجمان ده في المركز الثاني وتخطى سونيك. ده جنان، وده يودينا على طول لأعظم اختراعاته، ميتال سين سونيك. يلا يا ميتال سين سونيك، يلا نشوف قوتك. في 3 2 1 وطلع بكل قوته. يا نهار أبيض، أظن إن ده عنده سرعة أكتر بكتير من دكتور إجمان. يبدو إن شين إجمان زود عليه تحسينات كتير، عشان كده دلوقتي سرعته رهيبة. هو بيتخطى بوضوح ممر الهبوط ورايح على طول للأنبوبة الزرقاء، بيكمل من غير توقف. يا له من إنجاز فعلا، ما شفتش حد بالسرعة دي في السباق كله، لسه سايب الكل وراه. وخلي بالك ده سبق سونيك ودخل البوديوم، ودلوقتي بيعدي الكوبري من غير ما يخبط. سبق إجمان بقى في المركز الثاني، وسبق شادو ودخل المركز الأول. يا نهار أبيض، إيه السرعة دي؟ لسه مكمل، وصل لمنطقة المواسير الخضراء، مفيش أي حاجة ولا حد قادر يوقفه. ده جنان، وهو بيجري بأقصى سرعة عشان وقته هيخلص في 3 2 1. الوقت خلص. يا سلام، أداء مذهل من ميتال شين سونيك اللي هو أسرع واحد فيهم، المركز الأول. وخلي بالك دلوقتي مع شين سونيك دوت اكس اي، الوحش ده جاي من الجحيم، وري الكل قوتك الشيطانية. في 3 2 1 وطلع بكل قوته. يا سلام، ايه السرعة دي؟ رهيب، قد ايه سريع. شوف ازاي سبق الأنبوبة الصفراء ورايح على طول يعمل القفزة. واو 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 واو، يا نهار أبيض على السرعة الجنونية دي من عالم تاني. بقفزة واحدة بس، قفزة واحدة دخل دلوقتي جوه الأنبوبة الزرقاء. واستنى، كمان عنده تيربو. يا ساتر، بيستخدمه كويس جدا فعلا، ولسه مكمل، ساب كل منافسينه وراه. يا نهار أبيض، خلاص قرب يدخل على البوديوم، وطبعا عدى لأنه سبق إجمان، ودلوقتي سبق شادو وماشي بأقصى سرعته. التربو جامد جدا والقفزة رهيبة، ولسه بيجري، بس لازم يسرع أكتر لأن وقت شين سونيك دوت اكس اي بيخلص في 3 2 1. الوقت انتهى. وده اللي عندنا، أداء مذهل من شين سونيك دوت اكس اي اللي بياخد المركز الثاني. ودلوقتي خلي بالكوا، جايين النسخ البديلة، دور سبايدر مان من غير سبايدر مان. يلا نشوف شين سبايدر مان هيقدر يعمل ايه. في 3 2 1 وابتدى يجري ويستخدم شباكه. يا سلام يا سلام يا سلام، ده بينزل من تحت وبيتأرجح بشباكه من تحت المواسير. دي استراتيجية ذكية جدا. كده هو بيتقدم بسرعة جدا بصراحة، بس لو هكون صريح معكم مش عارف هيوصل لحد فين. أعتقد إنه مش سريع زي باقي شخصيات شين سونيك، بس برضه لسه بيتأرجح ولسه بيتمطط، بيحاول يروح بأسرع ما يمكن، مع إنه داخل على منطقة صعبة شوية. دي أول مرة نشوف حد بيروح من تحت الحلبة وبيسرع على قد ما يقدر عشان الوقت قرب يخلص. شين سبايدر مان لسه بيتأرجح بخيوط العنكبوت بتاعته عشان وقتك هينتهي في 3 2 1. الوقت خلص. يعني كده هو في المركز الرابع، كان قريب جدا يدخل البوديوم، بس في الآخر ما قدرش يحققها. ويا سلام، خلي بالكوا دلوقتي مع شين ماريو، يا ترى حيعمل ايه؟ طلع يا شين ماريو في 3 2 1 وابتدى يجري. بصراحة هو مش بيعملها وحش، شفت ناس أبطأ منه، بس طبعا
هو مش بسرعة سونيك، دي حاجة معروفة. مع ذلك شين ماريو شكله مش هيسيبها بسهولة. أكيد قالوا له فيه بيتزا لو كسب السباق، عشان كده هيحاول على الآخر. يلا نشوف هيقدر يعمل إيه. ماما مايا، قفزة جامدة من شين ماريو، وطبعاً هبوط جامد برضه. يا لهوي، واضح إنه خد الموضوع بجد، عشان شكل موضوع البيتزا كان حقيقي. يلا يا شين ماريو اجري، خلاص عدى شين تايلز، وخلي بالك ده شغل التيربو على الآخر. عدى شين ناكلز ولسه مكمل بأقصى سرعة، مع إني مش شايف إنه يقدر يعدي شين سونيك، عشان وقته شين ماريو هينتهي كمان. 3 2 1. انتهى وقت شين ماريو، وده اللي حصل. كان قريب جدا يمسك سونيك، بس هو أبطأ منه. وخلي بالك عشان دلوقتي هيحصل تحول. شين سونيك لما يلاقي زمردات الفوضى، سوبر شين سونيك، هو سوبر شين سونيك بيطلق قوته وبيستعد في 3 2 1، وبيطلع بكل قوته. يا نهار أبيض، بيجري بسرعة رهيبة. واضح جدا إنها تحول شين سونيك، وخلي بالك ده هيطير. يا نهار أبيض، السرعة اللي ماشي بيها دي جنان فعلا. قوة سوبر شين سونيك دي فعلا جنان، شكله مش ممكن يتوقف، وطبعا بيتخطى كل منافسينه بسهولة جدا. يا جماعة، حد يقول لي مين يقدر يوقف سوبر شين سونيك؟ سرعته خارقة جدا، دخل على طول في الأنبوبة الخضراء. هيضطر يتفادى الفخ الصغير ده، وفعلا بيتفاداه بسهولة رهيبة. بيتخطى الكل ولسه مكمل بأقصى قوة. يا نهار أبيض، إيه الجنون ده؟ سوبر شين سونيك لسه مكمل، مع إن وقته قرب يخلص، لأنه هيخلص في 3 2 1. انتهى الوقت. سوبر شين سونيك رهيب، التحول ده جنان فعلا. وصل للمركز الأول بفارق كبير عن التاني. ولو اتفاجأتوا من سوبر شين سونيك، استعدوا لدارك شين سونيك. يلا نشوف الوحش المظلم ده هيعمل ايه. هو بيفرج عن كل قوته المظلمة. جاهز في 3 2 1. وخلي بالك، لأن دارك شين سونيك بدأ يطير على طول. ده مش بيضيع وقت خالص، وبصراحة هو سريع جدا جدا. يا له من أسلوب في الطيران، وبيسيب كل منافسين وراه. أعتقد إنه ظلامه أقوى حتى من نور سوبر شين سونيك. يعني إحنا بنشهد حاجة فعلا مذهلة. دارك شين سونيك سايب كل منافسينه وراه، دخل على طول الأنبوبة الخضراء. هيضطر يتخطى شوية فخاخ خطيرة جدا، بس يعملها بإتقان. وخد القفزة، مكمل دلوقتي في الأنبوبة الحمراء. يا نهار أبيض، بيعملها إزاي؟ سايب الكل وراه. دلوقتي بقى في المركز الثاني، وبيجري بأقصى سرعة عشان وقته هيخلص كمان. 3 2 1. الوقت خلص. يعني هو دلوقتي في المركز الأول، متفوق حتى على سوبر شين سونيك. يا سلام، واستعدوا يا جماعة عشان جه الوقت، وقت الشخصيات السرية. يعني دلوقتي هيظهر شين سونيك الملعون، خلي بالكم منه كويس. وخلي بالكم، شين سونيك الملعون هيطلق قوته الشيطانية في 3 2 1، وطار على طول. يا لهوي، ده جنان بجد. احنا بنشوف حاجة عمرنا ما شفناها قبل كده. الشخصيات دي من شين سونيك فعلا سريعة بشكل مرعب، لسه مكمل بسرعة رهيبة. الموضوع يخوف بجد. وطبعا سايب وراه كل خصومه، مش بيبطل يسرع أكتر وأكتر. يا ساتر يا رب، أعتقد إنه عنده فرص كبيرة يكسب السباق. هو دلوقتي في منطقة الأنابيب الخضراء، بيتفادى الفخ، بياخد المنحدر عشان يقفز ويوصل لمنطقة الأنابيب الحمراء. بيتخطى ميتال شين سونيك دلوقتي ضمن أول 3، ولسه مكمل، بس لازم يسرع عشان وقته هيخلص في 3 2 1. الوقت خلص. وبكده عندنا شين سونيك الملعون خد المركز الأول، سبق الكل ورا. وخلي بالكو كويس، لأننا داخلين على الشخصية السرية والأسطورية الجاية، شين سونيك الذهبي الخالص. كلنا جاهزين؟
يلا بينا، يلا نشوف قوة الذهب في 3 2 1. يا نهار أبيض، طار في الهوا على طول وساب وراه أثر ذهبي. ده جنان بجد، ماشي بسرعة رهيبة وكل الذهب وراه. دخل الأنبوبة الزرقاء ولسه مكمل. يا رب، أظن عندنا مرشح قوي للفوز في السباق ده. بيعدي كل منافسينه، بيتسلل من أي مكان هو عايزه وبالطريقة اللي تعجبه. يا سلام، السرعة دي رهيبة، وكأنه كل شوية بيزيد سرعته أكتر. دخل على طول للأنبوبة الخضراء. هيعدي دلوقتي الاختبارات والفخاخ بسهولة جدا عشان سرعته رهيبة. يا سلام، ولسه مكمل وبيستخدم قوته الذهبية لأقصى درجة وكل الفلوس اللي معاه. وخلي بالك، شكله وقته بيخلص. إيه اللي بيعمله ده؟ يا ساتر، زود السرعة وبيستعجل عشان وقته حينتهي فيه. 3 2 1. الوقت خلص. وده معنى إن شين سونيك الذهبي الأسطوري هو اللي لف اللفة كاملة وبيتوج كأسرع واحد والفائز. بس استنوا يا جماعة، لسه في شخصية سرية أخيرة، صح؟ هتيجوا معايا نشوف مين هي؟ أيوة، أنا هروح بنفسي. يلا بسرعة، اعملوا لايك واشتركوا في القناة وفعلوا الجرس عشان نفتح آخر شخصية سرية اللي هي، يا ربي، أنا ليون بيكارون. شكلي أنا كمان عندي شكل شين سونيك. أنا شخصية من شين سونيك وهنافس. هدفي إني أتفوق على شين سونيك الذهبي الأسطوري. هحقق ده في 3 2 1. ويلا بينا بالتيربو بتاعي. يمكن أنا مش بعرف أطير زيهم كلهم، بس أنا سريع جدا ومش هستسلم. لازم أحاول أكسب السباق ده. أيوة، يا لهوي على النطة اللي عملتها. أيوة، يلا يلا يلا، مش هينفع استسلم. أنا خلاص عديت شين تيلز، ومع كل اللي شفته وأنا بعلق على السباق اتعلمت كتير، وأظن إني بقيت عارف المضمار كويس جدا علشان أحاول أعديهم كلهم. يلا يلا، مش هينفع استسلم. آسف يا شين سونيك، بس دلوقتي هشغل التيربو على الآخر. يلا يلا يلا، لازم أحاول أوصل لأبعد نقطة ممكنة، مع إن الموضوع مش مبشر لأن وقتي بيبقى يخلص. يا نهار أبيض، أنا كنت عايز أكسب السباق بس شكله شين. ليون مش فاضله كتير لأن وقتي بيخلص كمان. 3 2 1. الوقت خلص. ويعني أهو أنا هنا. حاولت بس جيت في المركز الخامس، ما دخلتش منصة التتويج. وعشان كده يا أصدقائي، كده البوديوم النهائي المركز الثالث لدارك شين سونيك، المركز الثاني لشين سونيك، يا لهوي، والمركز الأول للفائز أسرع واحد فيهم كلهم، اللي هو الأسطورة شين سونيك الذهبي. وبعد كده مش عارف هعمل إيه، لأني أوحش من ظهر التلاجة. بس بما إني دلوقتي بقيت وحش، لازم أروح أخوف الناس وأكلهم. فما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس وتكتبوا في التعليقات إيه الشخصيات التانية اللي تحبوا نشوفها بتتنافس في السباقات. وهنشوفكم في الحلقة الجاية مع حاجات أكتر. أنا هآكل الكل. أنا